وادي الكوسه بتاعتنا جاهزه، شايفين شكلها جميل كده وهي خضره وصبحه. طبعا ادي الباقي بتاعها نركنه على جنب. وادي اللحمه التسبيكه بتاعتي اتسبكت وتمام التمام. هبدا ان انا احط اللحمه فيها، وطبعا اللحمه بالطريقه دي بتحتفظ بكل القيمه الغذائيه بتاعتها، وطعم الدمعه بتاع الطبيخ بتاعي بيبقى جميل وتحفه. جربوها هتعجبكم جدا. وكده يعني ابتدت ان هي تغلي غليان كويس. وطبعا الغليان ده هحط عليه ميه بتغلي برضو، مش ميه ساقعه عشان اللحمه ما تنزلش الدم بتاعها في الصلصه بتاعتي. وهقلب كويس واخليهم يغلوا كده، وبعد كده هدي النار عليها خالص، هغطيها وهدي النار لغايه ما تستوي. ادي حبايبي التسبيكه بتاعتنا بعد اللحمه استوت واللحمه يعتبر كده استوت. شايفين جميل جدا. طبعا هبتدي ان انا اضيف الكوسه بتاعتي على طول عشان تستوي. وعلى الشغله الثانيه انا حاطه الزبده وغسلت الرز. هعمل رز حبه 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 وحبه كده. اخد شويه تاني كده كويس. طبعا تغسلوا الرز كويس. طبعا الرز حبه وحبه ده بيبقى جميل، طعمه تحفه كده وبتبقى ريحته قلب البيت كله. وهحط بقى على الصلصه بتاعتي الكوسه، زدتها بشويه شوربه عندي، لو ما عنديش شوربه بشويه ميه، لان كده كده البهاريز بتاع اللحمه في التسبيكه بتاعتي. وده الرز ابتدى ان هو يتحمر
خليه بس ياخد لون ذهبي كده حلو. وبعد كده نضيف باقي الرز، باقي كمية الرز اللي عندي. هبدأ اضيف بقى الرز الابيض بقى عندي واقلبه كام تقليبه كده لغايه بس ما الميه بتاعته تنشف، واسقيه واهدي النار عليه لما الميه تغلي او الشوربه تغلي. ما عندكيش مشكله لو ما عندكيش شوربه حطي حته زبده زياده وهيبقى يعني رز جميل. وادي الكوسه بتاعتنا استوت وشايفين اللحم فيها زي الزبده، والرز كمان بتاعنا كمان نشوفه. ادي الرز مفلفل وجميل جدا، ريحة الاكل بصراحة يعني جميلة جدا.